الفيديو ديال اليوم غنهضروا على الطريقة الصحيحة كيفاش تنظف الماكينة ديالك. بزاف ديال الناس اللي في ال domaine ديال الحلاقة كينظف الماكينة ديالو، ولكن كينساو الحاجة اللي هي مهمة. الحاجة اللي كينساوها بزاف هو هاد من بعد التنظيف هو هاد la graisse. هاد la graisse الاخوان، في هذا الفيديو غنوريكم شنو هو الدور ديالو وفين كيتحط في البلاصة فاش خاصك تحط la graisse في السنان ديال الماكينة وشنو هو الدور ديالو. نبداو بالعملية ديال التنظيف ديال الماكينة. اول حاجة، اي ماكينة عندك جوج فيسات اللور، نفتحوهم. كنحيدو السنان، كنحيدو ال ressort ديال الداخل، ومن بعد كنظفوا الماكينة ديالنا. السنان حتى هما نفس الطريقة، نحاولوا ننظفوهم مزيان. كما كتلاحظوا من بعد تنظيف الاخوان كنردوا ال ressort. ودابا غنهضروا على الحاجة المهمة اللي كينساوها يعني الاغلبية ديال الحلاقة. الاخوان كما كتلاحظوا هاد البلاستيك اللي كتكون هنا اللي كتشد السنان ديال الفوق ديال الماكينة، يعني هنايا فاش كيلا كتشريها كيكون فيها la graisse، ومع كثرة الاستخدام يعني داك la graisse كيمشي. هادشي علاش قلت لكم انسان الاغلبية ديال الحلاقة كينساو هاد la graisse. دابا غادي نحاولوا نديروا واحد شوية ديال la graisse كما لاحظتوا، كنحاولوا نحطوه في هاد البلاصة هادي بهاد الطريقة هادي. هادي ضروري انه يكون فيها la graisse. علاش؟ حيت هاد الدينامو، هاد الراس ديال الدينامو كيخرج، الا ما كانش داك la graisse كيولي ياكل في هاد البلاستيكه، ولا تكات هاد البلاستيكه يعني صعيب باش تلقى العبار ديال ديك البلاستيكه، يعني غتلف ليك يعني الماكينة ما تبقاش يعني داك الجهد اللي عندها وديك الخدمة باش خدامه مزيان، يعني ما تبقاش ديك الجودة باش كانت خدامه. هذاك الشيء علاش هاد la graisse كما قلتي خصك تحطو في هاد البلاصة. من بعد كنردو السنان ديال الماكينة ديالنا بهاد الطريقة هادي، يعني طريقه سهلة. طريقه الاخوان كنردو الماكينة السنان، كنردو السنان كما يعني من بعد التنظيف. طريقه سهلة ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. كنديرو ال vis الثاني حتى هو. وكنكونوا نظفنا الماكينة ديالنا بطريقة اللي هي صحيحه. وحتى كما قلت لك هذاك la graisse خصك مرة يعني مرة تحاول ديرو، يعني في كل تنظيف، يعني مرة في 4 ديال المرات ولا كذا خصك تحاول دير داك la graisse وقت ما شتيه يعني نقص ولا حيد تحاول تزيد واحد شوية ديال la graisse. دابا غنخدمو الماكينة ديالنا كما كتلاحظوا، يعني ولات تبارك الله خفيفة. وحتى الصوت هذاك la graisse ما كيخليش داك الصوت بزاف، داك الصوت يعني المزعج كيكون في الماكينة اللي كيبرز كريان. نتمناو نكون فدتكم في هذا الفيديو. شكرا على المتابعة.